Salam alaikum, شاتكم كان بخير انا صباح الحمد لله ça va très bien. Donc اليوم on se retrouve dans une nouvelle vidéo. اليوم فيديو جديده حنا نهضروا على القرايه في الدار، يعني متعه الدراسه في البيت. هذاكم بلي الوقت صعيب هاد الايامات، حنا في زمن كورونا والفيروس هذا منتشر بارتو في الجزائر مالوغوزمون، في الجزائر بارتو شرقا غربا شمالا جنوبا. دونك بالك ولا راح لكم فات اتونسيون. بالكم بلي حنا كونفيني، انا دايرين الحجر الصحي من 12 مارس. دونك ما كملناش، باقي لنا سمانه ونكملوا الفصل الثاني. من الحمد لله كنت من الناس المحظوظين، يعني جوزنا الفصل الثالث قرينا في زوم لابليكاسيون تاع الاورديناتور، قرينا اون فيديو كونفيرونس مع الاساتذه ديالنا والزملاء ديالي لي كاماراد. دونك كملنا البرنامج الدراسي تاعنا تاع كاتريم اني موين، الحمد لله كملنا كلش ودرنا ميم مراجعات تو. وانا اللي حابه نهضر لكم على ليكسبيريونس تاعي، التجربه تاعي في زوم في لي فيديو كونفيرونس. دونك حندير اوسي الفرق بين القرايه في القسم وفي الدار. بون بيان سور القرايه في القسم هي الافضل، يعني كاين هذاك الجو تاع الدراسه، راك كونسونطري وكاين السبوره والاستاذ يشرح تو. سي بوكو ميو كو القرايه في الدار، ميم هي على فوائد. دونك حنا من 6 افريل، دونك من 12 مارس حتى 6 افريل كنا فاكونس، كلو فاكونس زعما. من 6 افريل حتى 14 شوان كنا نقراو في زوم. اي يعني سيتي سوبر بيان، لي كور سو باسي سوبر بيان الحمد لله يا ربي، مع الاساتذه يديروا لي ديابوراما، يشرحوا الدرس ويبعثوه لنا بار ايميل. دونك يبعثوا لنا الدرس كامل اللي درناه، يبعثوا اوسي ملخصات مواضيع دي زيكزارسيس تمارين. اي وحنا اوسي نرسل لهم الاجوبه بار ايميل، يعني تسمى يافي تواصل بيناتنا، كنا متواصلين فيما بين بعضنا البعض. دونك سا سيتي تري بيان. اي يعني سيتي بيان الحمد لله. لي كورس باسي بيان كيما قلت لكم. بون بيان سور كاين هذوك التلاميذ اللي يحبوا يشوشوا شويه، زعما يديروا لا ميوزيك هكا، يجوزوا يديروا يزاكتيف لو ميكرو ديالهم يديروا لا ميوزيك اي تو. مي الاساتذه ديالنا ايزون سوجيري سا اي سا سي سوبر بيان باسي. دونك قولوا لي نتوما اوسي في لي كومونتير، اسكو كملتوا البرنامج تاع الدراسه ديالكم ولا ما كملتوش، اسكو قريتوا في زوم، اسكو قريتوا اون فيديو كونفيرونس ولا لا. قولوا لي كلش لتحت. دونك انا اليوم جو في فو بارلي على كيفاش ننظم وقتي، كيفاش ننظم قرايتي في الدار. يعني نقراو تاني في الدار، ماشي ماناش فاكونس، ماشي من مارس حنا فاكونس قاعدين في الدار ما نديرو والو، شوفوا الحيوط. دونك انا في الدار بالكم لي جيم بيان تو سكي اورغانيزاسيون، اي اوسي نحب بزاف الالوان، نحب بزاف لي كولور، باسكو كاين بيان سور لا ميموار اوديتيف اللي يسموها ولا ميموار فيزوال. بلا ميموار فيزوال يعني كي تحفظوا حاجه وكاين لي كولور سا فا فوز ايدي باش تتفكروا هذيك الكلمه اللي كانت مكتوبه بالاخضر حتى تفكروها. دونك انا حنوريكم ان بو سكو جي ايسي. انا في الدار نحب لي زارتيكل ديالي يكونوا شابين، كاين سيغتان زارتيكل ما نديروش معايا المسين، نخاف عليهم، نحاول عليهم. دونك نخليهم للدار. اي ان بليس vu qu'انا في الدار on va dire on est enfermé confiné قاعدين غير في الدار، نحبوا دي زارتيكل شابين، يكونوا فيهم لي كولور اي تو، باش ما pour pas déprimer، باش توجور ça nous motive، نكونوا توجور فرحانين. دونك انا حنوريكم كيفاش راني ندير في الدار، واش راني نستعمل. دونك برومييرمون عندي لي ستيلو بايتي نحبهم بزاف، دونك هادو مع التكنو لي ستيلو بايتي باش كي نكتب ديجا قلت لكم على لا ميموار فيزوال، باش نشفى على واش راني كاتبه. اي اوسي ça fait plaisir نشوف le mélange de couleurs et tout. كاين bien sûr les crayons de couleur احلام التلوين. j'aime bien les articles كيكونوا مريحين، ça fait super ça fait du bien en fait. voilà. وكاين هادو اسمهم لي كريون غرافيت، هادو جدد. الوغ هاد لي كريون هادوما فيهم هنا اون ايبونج، باسكو بالكم كي نكتبوا دي فوا نزيروا على الكريون يخرج لنا هذيك لا بوس في يد اي سا نو في مال. فهاد لي كريون هادو كي نكتبوا سا ما تخرجنا لا بوس لا سا نو في مال. اي دونك سي سوبر بيان باسكو كاين لي كولور فيهم ils sont magnifiques، هايلين توب ما شاء الله. ensuite هنا عندي دو كايي، دو غران كايي. هذا نستعملو بزاف باسكو هدرت عليه ديجا العام اللي فات، اللي تبعوني من بكري على بالهم. دونك هاد الكايي سي ان كايي دو ماتيير 5 en 1. دونك كاين 5 كومبارتيمون نادير، باش نقسمو هاد الكراس مقسوم على 5، باش كل جهه ندير لها ان تيم. بالك جهه تاع لي ريفيزيون، جهه تاع نسق فيها المواضيع، ولا جهه كاي برويون ولا. دونك هذا نستعملو بزاف pour l'organisation، يساعدني بزاف. et en plus chaque côté عنده لون محدد، donc ça me permet de retenir نشفى على les couleurs والمواد ديالهم. et عندي aussi هاد الكايي، voilà donc cahier simple grand carreau باش نكتب فيه tout ce que je veux. ensuite
Alors, في الconfinement تاني انا راني نقرا بزاف كتابات donc j'aime bien lire. راني نقرا plusieurs livres donc عندي 2 livres en anglais, un livre en arabe وكتاب aussi بالفرنسي راني نقرا فيهم. et كي نقراهم نحب انا واش ندير نكتب ملخصات ندير لي ريزومي دونك عندي هاد لي دو كارني trop mignon je peux faire même les clips هكا تاك نكتب فيهم الملخصات ولا سكو جي روتوني من الكتاب ديالي ولا تاني نكتب لي نوت دير عندي حاجه مانيش حابه ننساها ولا عندي حاجه لازم نديرها زعما لو بروغرام تاع لا جورني ديالي زعما نوض صباح 8 ولا نروح ندير سبور في الدار ولا نروح نطيب حاجه ايتو نكتب كلش واش عندي اي جو كوش كي كون جاكومبلي لا تاج ديالي. وعندي تاني هاد لو كارني فاشن نوت بوك trop mignon hein. شباب هذا مازال ما حليتوش يعني حابه نسيي سوبر بو دونك جاي روز افيك دي بلوم وجاي ارجنتي هكا هايل il a l'air trop beau زيد فيه porte clé mesdames et messieurs voilà. ensuite هنا عندي هادو سي دي بيرفوراتور فهاد الكونفينمون ici ندير اشغال يدويه لي طرافو مانويل دونك عندي اوسي هادو دوك تشوفوا هاد لي دو باكي دونك عندي هنا دو باكي تاع واحد صغير واحد كبير تاع بابي غومي مي سناو باش ولا تشوفوا انا كي قلت لك كان عندي بابي غومي يعني عندك البابي جاي بريان ويلصق وهذا جاي اديزيف مي اوسي فيه لي كولور اي فيه لي بايات دونك فوالا بزاف شباب avec des paillettes pailletées et tout donc كاين لو غران باكي اي لو بوتي باكي كاين ايضا ثاني هنا باكي تاع بابي ا ديسان donc là on تعرفوا هاد les feuilles هادو اللي فيهم les couleurs voilà et ça c'est des modèles اللي درتهم انا خدمتهم وحدي في الدار في هاد الحاج الصحي خدمتهم وحدي donc c'est des cartes de vœux باش هكا كي يكون عيد ميلاد ولا نكتب جوز انيفرسير ولا لا فيت دي مير ولا لا فيت دي بير ولا ça dépend باش pour offrir et tout donc هادو درتهم بهاد les paquets voilà et donc نوريكم كيفاش تستعملهم هادو les perforateurs وعندي aussi هاد لو باكي كبير la grande boîte تاع les perforateurs tac donc عندي 8 ici et حنستعملهم دوك نوريكم on va faire un petit tuto vite je vais prendre une feuille regarde je prends la feuille lila rouge hop une lila rouge tac وندي le perforateur هذا تاع le cœur صغير ندير هكذا j'appuie et hop là عندي un tout petit cœur وكي نحب نجبدو نحل ici en bas ني حابه نستعمل le petit cœur هاوليك وعندي découpé voilà ودوكا حنستعمل هادو دونك هادو باش ديروا لي موتيف زعما tout autour باش ديروا دي موديل دونك حندي هذا تاك ندير هكا j'appuie hop et voilà راني خرج لي الموديل هذا مكتوب هابي على هابي بيرثداي ولا هابي نيو يير ولا هابي واش حبيتو هابي داي هابي لايف فوالا دونك هادو ils sont super pratiques باش ديروا les motifs هكا c'est super bien. ensuite bien sûr انا عندكم المقلمه تاعي جامي ما تخطيني جامي حياتي كامله انا المقلمه تاعي تبع فيا دونك هذه المقلمه تاع الدار راني دايرتها لي زافير قلت لكم لي ستيلو شابين فانتيزي اي تو ولا شفتو العام اللي فات ثاني تبعتو كان عندي براتيكمون بريسك لا ميم قريب كيف قريب يتعبوا صافي هذه فيها اون ايطوال اي الي ترو بيل دونك بيان سور لي بايات هذوك اللي يتقلبوا لي كولور دونك منا ايطوال بلو منا ايطوال دوري اي نوريكم واش درت فيها بسم الله hop là donc معمره bien donc عندي premièrement les surligneurs تاع ماباد donc c'est des surligneurs جايين باستيل les couleurs تاعهم بزاف شابين donc voilà c'est bien مع الصيف et tout عندي un taille crayon bien sûr باش نبري le crayon ديالي toujours un crayon ماباد hop عندي ensuite un ruban correctant donc هذا ماحي باش كي نغلط ولا نستعمل هكذا نديرو هكا اي يمحي لي هذاك المو يدير لو بتي روبان بلان. هنا عندي دي ستيلو دونك هنا عندي دي ستيلو ستابيلو هادو سي نوفيل غام هادو جديد جامي شفتهم قبل اي هايلين فريمون ils sont super bien donc نوريكم لا بوينت ديالهم كيفاش دايره hop هذا le rose hop donc c'est une pointe fine voilà on va les essayer tac par exemple Inès voilà
La pointe تاعهم est super bien et جايين ils glissent sur le papier donc ساهلين باش تكتبوا بهم. Donc هنا كامل les couleurs. تاني عندي هادو لي ستيلو تاع فريكسيون. هادو تاني هايلين فريمون ولا كو حابين دو بون فوتر هادو هما ايناس عبدلي tac hop et en plus avec comme les stylos friction ils تمحوا parce que فيهم la gomme le bout تاع le bouchon et كي نغلط ولا نمحي هكذا hop ni vu ni connu حتى واحد ما بال واش كتبت voilà. Ensuite واش عندي encore les stylos friction donc هادو جايين les couleurs تاع اللي نكتب بهم كل يوم c'est-à-dire bleu noir خضر واحمر. عندي mon petit stylo Maped donc هذا c'est un stylo à plume هايل vraiment il glisse aussi sur le papier hop ah ما درتلوش la recharge donc كي نديرلو la recharge نوريكم. mon stylo Uniball هذا جاي فيولي et شباب hop عبدلي نكتب هكذا باش ما تشفاو اللي عبدلي سي عبد اللي. ensuite عندي ici قلت لكم les paillettes ou les couleurs. عندي هنا deux gommes donc عندي هذه la verte تاع les paillettes et عندي هذه c'est un petit cœur tout mignon هكا tout plein de cœurs لداخل en plus. عندي المسطره ديالي et هنا في هاد la petite poche راني دايره les surligneurs et les stabilos les feutres stabilos donc تشوفوهم hop tac. Donc انا مازال لي surligneurs قلت لكم les couleurs pastel تاع الصيف هذا vert clair rose clair شابين بزاف. كاين هذه لا نوفيل غام اللي عجبتني بزاف سي les stabilos مي اسمهم pen 68 métallique les couleurs ديالهم جايين métallisés دوك تشوفوا زعما نكتبوا ايناس بالعربيه شوفوا les couleurs جايين بزاف هايلين et jamais ما شفت des feutres هادو les couleurs هكذا auparavant et ils sont top. Donc voilà انا راني كملت وريت لكم واش راني نستعمل في هذا الكونفينمون في هذا الحجر الصحي واش هما الادوات اللي نستعملهم يوميا. et نقول لكم ريستي برونشي ان شاء الله بليزيور فيديو جايين. نحبكم بزاف.